أهلا بيكم معاكم إيمي شو قناة متنوعة. من الإسعافات الأولية الضرورية لكل بيت الكمادات الباردة أو الكمادات الساقعة. هنعمل مع بعض كمادات ساقعة غير مكلفة من مكونات بسيطة جدا موجودة في كل بيت. طبعا الكمادات الساقعة ضرورية ومهمة للصغار والكبار. إذا عجبكم الفيديو ياريت تدعموني بلايك، وإذا أول مرة بتزوروا قناتي ياريت تدعموني بالاشتراك فضلا في القناة وتشغيل جرس الإشعارات ولايك للفيديو. عشان أعمل كمادات باردة في البيت هجيب حلة أحط فيها 3 كوبايات مية، وبنفس حجم كوباية المية هحط نص كوباية ملح، وبنفس حجم الكوباية هحط كوباية إلا ربع من النشا. يعني المكونات الثلاثة هما 3 أكواب من الماء، نص كوب من الملح، كوب إلا ربع من النشا. أقلب المكونات حتى إن الملح يدوب تماما. بعد كده أشعل النار وأستمر في التقليب المستمر على نار متوسطة لحد ما يبتدي المحلول اللي أنا عاملاه ياخد شكل كريمي. ممكن أسيبه على حاله بلونه الأبيض، ممكن ألونه بأي لون متوفر عندي غذائي أو غير غذائي. أستمر في التقليب على نفس النار المتوسطة لحد ما التكتل يزيد أكتر ويتحول لشبه عجينة. أنا عايزاه لما أحركه من الحلة ألاقيه بياخد شكل تكتل، يعني مش سائل قوي. كده بيكون جاهز لعمل الكمادات. هسيبه يبرد تماما في درجة حرارة الغرفة، يبرد خالص. بعد كده أبدأ أعمل كيس الكمادات. هجيب كيس بلاستيك أو كيس تلاجة، أو ممكن الكيس اللي بيكون له سوستة ذاتية. وإذا كان الكيس ضعيف شوية ممكن أحط 2-3 جوه بعض. أحط فيه العجينة اللي أنا عملتها تاني من 3 أكواب من الماء، نص كوب من الملح، و3/4 كوب من النشا. بوزع العجينة جوه الكيس، بفردها كويس قوي، بطلع الهواء تماما منها، مخليش أي هواء جوه الكيس. أتأكد من كده كويس قوي. بعد كده أقفل الكيس على المعجون. طبعا السمك بيكون حوالي سنتي ونص. هو كده أنا بقدر أغير تجمعه، ممكن يبقى أصغر ممكن يبقى أكبر زي ما أنا عايزة، لأنه طري. لأن الكيس عندي كان ضعيف شوية فأنا حطيته في كيس كمان. وكمان هقفل عليه كويس قوي واتأكد ان مفيش اي هوا جوه ولا اي هوا هيدخله، لان الهوا لما هيدخله هيكون لي تلج، والتلج هيحجر. وطبعا المعجون اللي انا عاملاه ده عمره ما هيجمد في الفريزر ابدا. المكون ده مش مسموح له انه يجمد جوه الفريزر، يوصل لاقصى درجة حرارة منخفضة تحت الصفر، لكن بدون ما يجمد ابدا. هستخدمه كده، وممكن اعمل له كيس من القماش زي كيس المخدة، كيس قطن خفيف كده، وممكن استخدمه زي ما هو كده طالما ان الكيس البلاستيك ناعم وطري. احطه في الفريزر يجمد 12 ساعة 24 ساعة. انا هسيبه في الفريزر طول الوقت، وبعد كل استعمال برجعه تاني للفريزر. ده مكان حفظه بيطول اكتر من سنة طالما اني شايلاه في الفريزر طول الوقت بستخدمه واعيده تاني للفريزر. طبعا ما بعملوش بالحجم ده بس، ممكن اعمله اصغر من كده، ممكن اعمله اكبر او صغير جدا او اكبر من كده حسب الاستخدام. يعني استخدمه على الجبهة، على الراس، على العيون، على القدم، على الدراعين، حسب المكان اللي فيه حرارة او تورم او اي مكان بيحتاج كمادات. هو هيفضل طري كده مهما برد ودرجة حرارته انخفضت، بيفضل برضو بنفس الدرجة دي. هو كده بعد ما برد، وعلشان هو لين ورخو بياخد الشكل اللي بيتحط عليه ببساطة، وبيبقى سهل الاستعمال. بيفضل محتفظ بدرجة البرودة لمدة تزيد عن نص ساعة. بعد كده برجعه تاني في الفريزر عشان أحافظ عليه. صلاحيته بتقعد أكتر من سنة. أتمنى أن الفيديو يكون عجبكم ومفيد، وأتمنى أن انتم تعملوه وتخلوه عندكم كإسعافات أولية. ربنا يحفظكم. لايك الفيديو إذا عجبكم، وشكرا للمشاهدة. مع السلامة.